تركيا منو صادفت؟ طبعا انت عايش بتركيا تروح الكويت. حجي انا اقول شغله. قول لي. كرهتني بتركيا. ليش؟ ما يصير تاكل لحم تحلف والله إن نفس الكويت. قسم بالله انه باكر هاوس. عادي خلينا نقص على عمرنا، خلينا نقص على عمرنا. مو حلو والله العظيم عادي مال نصرت والله over. اخ اسكت اخوي يمنا. اي اللي ببالك طلع اخوه. اقوى لحم على فكرة لحم نصرت. هذه كل شيء هذه بابا. انه يعني لحم. اي لحم مال واحد ثاني. اي مو نص هذاك. إيه. نظرة حاطين. إيه. انت ما تعرف الكويتي ايش مشكلتك؟ يلا يلا اذلب. لا لا هذا الخالب معلمه. شنو يقول خالد؟ Nice to meet you. Nice to meet you brother حبيبي. شنو يقول اي شيء تبون اسطنبول just يلا كل شيء عادي بابا. يلا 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 شنو؟ ابو شكلك يلا يلا. هذا اللي معلمه الخالد. انا بغيرك ما علمت الريال شيء عدل. والله مو ما يصير كم ومعلمين الريال كل شيء غلط. شنو؟ تعلم والله ابو طلال. ابو طلال ابو طلال شنو علمك؟ ابو طلال ايه؟ ابو شكلك. ابو شكلك اذلف. يا الخرا الطز. انتو شنو؟ والله اكيد تعال تعال امسك خالك. انا شنو معلمك؟ سلام هذا سلام شنو؟ شلونك؟ ايش اخبارك؟ اصابك طيبين ان شاء الله. اليوم مباشر. اليوم مباشر. انت شنو بعد؟ تعال انت لا تسافر. اسمع والله تعال تعال بابا اذا عصب. بابا عصب يدلف. يلا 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 ابو شكلك. وليش منور يا غرفة خالك؟ اسمع تعال ليش انت نايم عند ابو طلال امس؟ I'm نايم بابا. I'm still بابا نايم. I'm sleep no problem. بهذلون. انت لا تسافر اقعد بالكويت احنا نجيب لك اللي والله انا هذا. قول لي لا تسافر حبيبي اقعد احنا نجيب لك اللي تبيه لين عندك. والله اقول لك شغله انا بسرعة اجيب العيد. حجي قام اي احد يشوفنا يعرفنا ولا ما يعرفنا عباله ان ابو شكلك واذنه يعني السلام عليكم. يا ابو شكلك اذلف يعني. شنو يعني ابو شكلك؟ يعني ابو شكلك اذلف. اذا شفت واحد الحمد لله. واحد سلمت عليه شنو تقول له؟ تعال تعال حبيب شو اخبارك؟ ايه كل شيء تمام؟ ايه اذلف اذلف. امس مو قاعد امدح لكم مطعم نصرت هذا اخو. إيه. حبيبي خوش لحم. خوش لحم مطعم نظرة هو اللي مو شيء. نصرت قوي. إيه. نظرة مو شيء. حبيبي حبيبي good luck وايد. شكرا nice to meet you. السلام عليكم. السلام. الخال شلونك؟ الحمد لله بخير. اجر وعافيه ان شاء الله. بس شو اسمه؟ محمود يسلم عليك سلام كثير. الله يسلمك والنعم فيه والله. ينعم بحالك الخال. الخال شو معلم اخو نصرت؟ ها؟ شو معلم؟ ترى مو محمود اللي ببالك. محمود صاحبنا. اي محمود؟ محمود صاحبنا حبيب خزافه. محمود صاحبنا اللي بالديره. يعني محمود رفيجنا. رفيجنا؟ اي قاعد يسلم عليه هو. ايه ايه محمود وايد يسلم عليك. الله يسلمه والله ولا عارف. الخال ليش معلم اخو نصرت الحكي؟ من هذا؟ اي والله وربك تلاقى هذا قلنا له كلمة. يلا يلا يا ابو شكلك يا عمي. يلا يلا. تو بعد فهيد علمه كلمة ثانية بس ما اقدر اقولها. لا اقول لا هذه ماكو. ما له شغل هذه ماكو الاسلام. لا لا مو كذي مو كذي مو كذي يا حبيبي مو مشفر قايل لك انا. ما ادري عاد انا اذا قفلت كل شيء. انت طول اليوم مقفل. والله وربك خصنا. سلامات يا الخال. طايح والله العظيم. شو ما طحت توك واقف؟ لا لا مو الحين صار لي كم يوم رب الكعبة عيون الناس ما ترحم. انت بعد تطلع تركض الصبح وتروح النادي. ما انا اركض انا من عمري ما اركض ويا ذونك الصغار حد البنات. اوف اوف حرق ايدي. خرا يبا حرق ايدي.